السلام عليكم خوتي، نلتقي في فيديو جديد. الهدف من هذا الفيديو هو محاولة شرح الموديول ديال لانتروديكسيون à l'économie بالضبط الديابو ديال بروف سعيد عثمان. لانتروديكسيون à l'économie. دونك أول حاجة في السومير عندنا شنو غادي نقراو في هذا الموديول. عندنا اون انتروديكسيون جلوبال، واحد المقدمة عامة. كنبداو بان شابيتر بريليمينير، يعني الأمور اللي خصك تعرفها باش ممكن انك تتميز وممكن انك تفهم لي زوتر شابيتر. البارتي نمرة 1 لوبجي دي سيونس ايكونوميك سيتادير elle traite كوا، يعني هاد العلوم الاقتصادية ماذا تعالج، على من كتهضر. والبارتية نمرة 3 اللي هي البارتية نمرة 2 لي برينسيبو كورون دو لا بونسي ايكونوميك، يعني مختلف المدارس الاقتصادية التي أسست هذا العلم والتي أسست بأفكارها هذا العلم حتى ولا طبعا كما كنشوفوا دابا. إذا غنقراو ماهية العلوم الاقتصادية، أي ما هو محور اهتماماتها، عن ماذا تتحدث العلوم الاقتصادية. وفي الجزء الثاني سنتكلم عن مختلف مدارس الاقتصاد، يعني مختلف المذاهب الاقتصادية عبر التاريخ، يعني كيفاش الاقتصاد كعلم بدا من الاول حتى وصلنا كما كنشوفوا دابا. اذا parmi les objectifs du cours كما قال البروف assurer une ouverture des étudiants sur les problèmes économiques، يعني ان الطلبه خصهم عبر هذا الموديول تكون عندهم واحد النظره شامله عن ما هي المشاكل الاقتصاديه. ملي كنقولوا اون بروبليم ايكونوميك كاينه دوطخ بروبليم بحال ان بروبليم سوسيال، ان بروبليم بوليتيك، وكاينه شي امور عندها بعد اقتصادي اكثر، يعني اون ديمونسيون ايكونوميك بريبوندورون. اذا ملي كنقولوا assurer une ouverture des étudiants sur le problème économique، يعني quels sont les problèmes qui se définissent comme étant économiques، يعني كيفاش أن المشكل نعرفوه على أنه مشكل اقتصادي. من الأهداف ديال الدرس هو connaître le champ d'intervention de la science économique et se familiariser avec les notions de base de l'économie. من بين الأهداف ديال الكور هو أننا نعرفو مجال التدخل لهذا العلم، العلوم الاقتصادية la science économique. Quel est le champ d'intervention؟ Quel est le champ d'application؟ فين كنطبقوا هادشي وشنو هو المجال ديال التدخل ديال هذا العلم؟ يعني بزاف د الامور غادي نكتشفوها، وباش نعرفوها خصنا ضروري نتعرفوا على لي نوسيون دو باز، المفاهيم الاوليه ديال هذا العلم اللي هو ليكونومي. لانكم كما كتعرفوا في كليه العلوم الاقتصاديه وعلوم التدبير كاينه جوج، كاينه ليكونومي اي لي جيستيون. انتروديكسيون à l'économie غادي يتمكنكم من معرفة بزاف ديال المفاهيم الأساسية باش غتعاونكم إن شاء الله كوم إيطون إيكونوميست إذا كملتوا في تخصص علوم الاقتصاد. سؤال الأهداف أو الهدف الثالث apporter les connaissances et le vocabulaire économique de base، هو أننا نتعرفوا على المفردات الاقتصادية الأساسية. كمثال شنو هي الحاجة، que signifie le besoin, que signifie un bien, que signifie la rareté, l'activité économique, etc. بزاف ديال الأمور كنتعرفوا عليها في هذا الكور. Former le citoyen, le producteur, le consommateur et leur permettant le maîtrise des rouages de l'environnement économique et social. يعني من خلال هذا الكور غادي نكتشفوا بأن المحيط الاقتصادي والاجتماعي له تأثير كبير على النظريات الاقتصادية، لأن النظريات الاقتصادية هي تفاعل للعالم وللكاتب مع محيطه الحالي. يعني أن العلوم الاقتصادية هي سيت اون سيونس سوسيال،
ملي كنقولو سي اون سيونس سوسيال يعني هو علم اجتماعي يتفاعل مع المحيط ويتفاعل مع مكوناته. لهذا نجد هناك مدارس الاقتصاد وكل مدرسة عندها مبادئ ديالها وكل مدرسة عندها أهداف ديالها وعندها وسائل ديالها. إذا العلوم الاقتصادية تختلف عن العلوم الأخرى بكونها اون سيونس سوسيال، علم اجتماعي. شنو الأهداف العامة؟ قلنا طبعا من بين الأهداف 3، دونك نفس الأمر كيتعاود. من بين الأهداف العامة هو أننا نعرفوا الاستدلال الاقتصادي. اسيميلي لي نوسيون دو باز هو أننا نقدروا أننا نضبطوا المفاهيم الأولية ديال هذا العلم. نعرفوا الثقافة الاقتصادية لا كولتور ايكونوميك. نعرفوا شنو الفرق ما بين لا تيوري لا براتيك، النظرية والتطبيق. نعرفوا شنو المعاني ولا شنو أهم ما يميز لي كورون ايكونوميك دو باز، يعني المذاهب الاقتصادية أو المدارس الاقتصادية. ليستواغ دي في ايكونوميك يعني مختلف تاريخ مختلف أو الأهم ما قيل في العلوم الاقتصادية والأحداث الاقتصادية. وطبعا ليكتور دو لانفورماسيون ايكونوميك اي فينونسيير، نتعلموا كيفاش نقراو المعلومة الاقتصادية والمالية، كيفاش نعرفوا واش داكشي طلع داكشي هبط. une petite lecture de l'information éco-financière. إذا نبدأ مباشرة بالكور. chapitre préliminaire. Qu'est-ce que l'économie, à quoi ça sert؟ يعني شنو هي الاقتصاد وعلى ماذا تساعدنا أو لنفع هذا الاقتصاد لنصالحه. à quoi ça sert؟ إذا qu'est-ce que l'économie؟ Pourquoi étudier l'économie? Donc, en étudiant l'économie, on sera amené à comprendre plusieurs choses. يعني غنعرفوا بزاف ديال الامور. من بين الامور غادي نهضروا على العلاقه ديال المكونات الاقتصاديه بلا موني، العلاقه ديالها بالايكولوجي، العلاقه ديال هادشي كامل اللي هما الوسائل الماليه والوسائل الاقتصاديه، والعلاقه ديالهم بلو ديفلوبمون هيومان او ما يسمى بالتطور الانساني او التطور البشري. بور سو ديفلوبي خصنا بزاف ديال الوسائل. من بين هاد الوسائل هي بزاف كاينه اللي كنسميوهم لي فاكتور دو برودكسيون تيل كو لو كابيتال، تيل كو لو كابيتال فينانسيير، كاينه لو كابيتال هيومان اي بليزيور شوز. Pourquoi étudier l'économie? Pourquoi on étudie l'économie? C'est exactement de répondre et de se former dans plusieurs domaines. أننا نتكونوا في بزاف ديال الميادين، هو أننا نفهموا بزاف ديال الأمور. إذا pourquoi l'économie؟ باش تكون ممتاز à toute formation سواء في gestion management des organisations، la côté juridique social et politique ou le journalisme ou la communication et la logistique. يعني بزاف د الامور عندها علاقه بهذا العلم كمثال التدبير وتسيير التنظيمات، كل ما هو قانوني واجتماعي وسياسي، ما بين قوسين الصحافه، لا كومونيكاسيون علوم التواصل، ولا لوجيستيك الامور اللوجستيكيه. Première définition de l'économie. La notion de bien rare. شنو المعنى de un bien rare؟ ملي كنقولوا un bien rare يعني سلعة نادرة أو شيء نادر. شنو العكس ديالها؟ العكس ديالها هو un bien abondant ولا en abondance، يعني هناك وفرة في هذا المنتوج. إذا ملي كنقولوا العلوم الاقتصادية مرتبطة بمفهوم غادي نكتشفوه في هذا الدرس اللي هي la rareté النزرة. إذا la rareté est le problème central de la science économique. Ce que signifie un bien rare, c'est un bien qui se trouve d'une quantité avec une quantité limitée. يعني شنو المعنى د سلعة نادرة؟ هو un bien qui se trouve الذي يوجد
avec une quantité limitée. يعني هناك ندرة، أي أن الكمية ديال هاد لو بيان جد محدودة. Économie est égal production et échange. L'économie بزاف ديال العلماء عرفوها على أن الهدف ديالها هي لا برودكسيون، يعني أن الشركة شنو لو ريزون داتر، علاش جات باش تنتج السلع والخدمات. ملي كنقولوا تنتج السلع والخدمات سي لا برودكسيون دي بيان اي سيرفيس. من بعد العمليه ديال الانتاج غادي تجي عمليه البيع، يعني كتنتج السلعه ولا كتنتج الخدمه وكتبيعها لك. اذا ليكونومي سي اون كونفرونتاسيون، هو تلاقي مفهومين اساسيين: la production des biens et services et la vente, c'est-à-dire l'échange. Je vais vendre mon service ou je vais vendre mon produit. يعني العمليه ديال ليشونج هو التبادل، انا كنعطيك البرودوي وانت كتعطيني المقابل ديالو المادي او المالي. غنكتشفوا امر اخر اللي هما que signifient les facteurs de production. شنو هما عوامل الانتاج؟ عوامل الانتاج الاغلبيه ديال لي زوتور كيقولوا بانها اون نومبر دو 2، وكاين اللي كيزيد 3 كيسميها اوتر ريسورس ولا اوتر فاكتور. اذا لي فاكتور دو برودكسيون سون اون نومبر دو 2: لو كابيتال العامل المالي والعامل البشري لو كابيتال اي لو ترافاي. pour produire il suffit d'avoir, il suffit de posséder deux types de facteurs. Un facteur capital qui est lié aux sources financières, aux ressources financières, اللي مرتبطة بالموارد المالية، et les compétences humaines، يعني المواهب والقدرات البشرية اللي كنسميوها le travail، le facteur travail. On va entamer une autre notion، هي أن الشخص ممكن نسميوه travailleur comme étant un facteur de production، وممكن نسميوه un consommateur إذا كان كيستهلك السلعة أو الخدمة. يعني ملي كنقولوا ان travailleur يعني كنهضروا على الجانب اللي كنقولوا لي فاكتور دو برودكسيون، ولكن ملي كنقولوا كونسوماتور يعني كنهضروا على واش الشخص هل هو مستهلك ام منتج. اذا on va parler de consommateur producteur et le facteur travail et le facteur capital. Définition de l'économie. ما هو تعريف علم الاقتصاد؟ Le terme économie ou économia signifie depuis que les Grecs l'ont introduit administration de la maison. يعني أول تعريف لعلم الاقتصاد هو أنه علم لتدبير المنزل. علم لتدبير المنزل، هاد administration de la maison هي داك إيكونومية اللي هي عبارة عن كلمة مأخوذة من اللاتينية، بالضبط من لاغريك، يعني من الثقافة اليونانية القديمة أو اللغة اليونانية القديمة اللي كانت كتمعني administration de la maison. L'économique est l'ensemble des activités d'une collectivité humaine relatives à la production, à la distribution, au échange et à la consommation des richesses, biens et services. Je répète, l'économique هي مجموعة من النشاطات لمجموعة من الناس مرتبطة، هذه الأنشطة مرتبطة بعملية الإنتاج، مرتبطة أيضا بعملية التوزيع وأيضا التبادل وحتى استهلاك الغنى التي تم إنتاجه. ملي كنقولوا لا ريشيس كنقصدوا لي بيان إي لي سيرفيس. كل ما كان إنتاج السلع والخدمات مرتفع، كل ما كانت الدولة ولا كل ما كانت الأمة ولا كل ما كانت المنطقة كنسميوها ريش، يعني غنية بإنتاجاتها سواء لي بيان إي لي سيرفيس، لأن كاينة بعض المجتمعات خدماتية كمثال المجتمع السويسري كيمتاز بالإيكونومي دو سيرفيس.
L'économique est l'ensemble des activités d'une collectivité humaine relatives à la production, à la distribution, au échange et à la consommation des richesses, biens et services. L'économie en latin, ecos nomos, signifie ordre et maison. C'est la même chose. L'économie florale latinia, ecos et nomos, signifie ordre, c'est-à-dire administration de la maison. يعني كيف ندبر المنزل. يعني عمليات أو مصطلح الاقتصاد بدأ بكيفية تدبير المنزل. L'administration de la maison هي الوحدة، الأسرة هي الوحدة المكونة للمجتمع. إذا علم الاقتصاد بدأ في ظهوره عندما كان الأشخاص يحاولون تدبير الأمور المنزلية. Pour Aristote, c'est un auteur et philosophe grec. Pour Aristote, l'économie est la science de l'activité en famille. بالنسبة لأرسطو l'économie الاقتصاد هي علم يعلمنا أو يحيلنا إلى النشاطات اللي كتكون في المنزل. عملية الادخار، عملية الصرف اكسيتيرا، بزاف د الأمور اللي سميناها حنايا l'administration de la maison. يعني on reste dans la même dimension de définition، نفس البعد ديال التعريف. L'économie est une science humaine, c'est-à-dire qu'elle traite de l'homme. L'économie est une science humaine. حنا قلنا قبيلاتي بأن العلوم الاقتصادية هي علوم إنسانية، علوم اجتماعية تهتم بالإنسان، ولهذا تتغير من زمن لآخر. تتغير مفاهيمها للأشياء وتتغير فلسفتها. C'est même une science sociale قلناها. Cela signifie qu'elle s'intéresse à l'homme en société، يعني أنها تهتم بالإنسان كونه مجتمعي، كونه في مجتمع معين. tout comme d'autres matières comme l'histoire، بحال مواد أخرى، بحال علوم أخرى، بحال التاريخ، بحال علم الاجتماع وبحال القانون. هناك علوم تشبه العلوم القانونية بحال قلنا l'histoire، la sociologie، le droit. ماشي بحال la chimie، la physique، les mathématiques qui sont des sciences exactes، يعني علوم دقيقة ولا تتفاعل مع محيطها. Définition de l'économie. L'économie a la particularité d'être une science sociale, avec la volonté d'être naturelle aux sciences exactes. C'est la même chose. On reste dans la même définition. L'économie est une science sociale. Donc, autre définition de l'économie, تعريف آخر لعلم الاقتصاد. L'économie est la science qui étudie comment des ressources rares sont employées pour la satisfaction des besoins en environnement en société. C'est une définition de synthèse. هاد la définition جمعت بزاف د الأمور وعرفتنا الاقتصاد كونه c'est une science، كونه علم. يعني الاقتصاد هو علم ندرس من خلاله كيف أن الموارد النادرة، وركزنا على كلمة لي غوسوس غار لأن المشكل الأساسي في الاقتصاد هو الندرة. لأن إذا كان الأمر موجود بزاف لا نتحدث عن مشكل اقتصادي، لأن مشكل اقتصادي أن تقتصد، يعني أن الشيء موجود بكمية محدودة. إذا l'économie est la science qui étudie quoi? On étudie dans la science économique la question de comment، كيفاش ممكن أن الموارد النادرة ستستعمل. ملي كنقولو sont employés يعني أن الموارد النادرة ممكن يكون المورد هو الفلوس، ممكن يكون المورد هو الوقت، ممكن يكون المورد هو العامل البشري اللي الطاقة ديالو محدودة في اليوم أو في السنة. يعني أن l'économie هي علم يعلمنا أو ندرس من خلاله كيف أن الموارد النادرة تستعمل لتلبية حاجات الإنسان الذي يعيش داخل المجتمع. ملي كنقولو vivons en société يعني أننا ميمكنش نتكلمو على الأشخاص إلا كونهم عنصر من عناصر المجتمع،
يعني أننا نبقى في نفس التعريف، في نفس البعد اللي هو البعد الإنساني. وقلنا بأن la science économique c'est une science sociale. L'économie est la science qui étudie comment des ressources rares sont employées pour la satisfaction des besoins des hommes vivant en société. Elle s'intéresse. بماذا تهتم العلوم؟ Elle s'intéresse aux deux choses. بالعمليات ومن يقوم بها. تهتم les opérations essentielles العمليات الأساسية الاقتصادية اللي هي عمليات لا برودكسيون الإنتاج، عملية توزيع الثروة اللي كتقوم بها الدولة والشركة في توزيعها للقيمة المضافة. إذا aux opérations essentielles اللي هي لا برودكسيون الإنتاج، لا répartition de la richesse اللي هي إعادة توزيع الثروة، et la consommation استهلاك السلع والخدمات. إذا عرفنا الاقتصاد أنه يعرف لنا كيف أن الموارد النادرة تستعمل لتلبية حاجيات الإنسان الذي هو عنصر من المجتمع، وتهتم أساسا بشيئين: العمليات الاقتصادية بحال الإنتاج، بحال توزيع الثروة أو التوزيع، وبحال لا كونسوماسيون استهلاك السلع والخدمات. وتهتم أيضا بمن يقوم بهذه العمليات الذين نسميهم المؤسسات. ملي كنقولوا المؤسسات يعني نتحدث عن قطاعات، نتحدث عن القطاع البنكي لو سيكتور بانكير، نتحدث عن القطاع الإنتاجي أي قطاع الشركات لو سيكتور دي زونتربريز ولا اللي كنسميوهم سوسيتي اي كازي سوسيتي نون فينونسيير. ملي كنهضروا على الدولة، الحكومة، الوزارات، الجماعات المحلية، المقاطعة، داكشي كامل كنهضروا على لادمينستراسيون بوبليك أو ما يسمى بالإدارة العامة أو مفهوم الدولة ليتا. إذا هناك عمليات وهناك الفاعلين الاقتصاديين اللي كنسميوهم لي زاجون ايكونوميك. لي زاجون ايكونوميك اللي كنعتبروهم في الاقتصاد كمؤسسات لأنهم كيتشابهوا في الهدف ديالهم وكيتشابهوا في مصدر لي ريسورس ديالهم. قلنا بحال لي زونتربريز، بحال الأبناك، بحال ليتا، بحال لي ميناج اللي هما الأسر، بحال باقي العالم اللي هو لو ريست دو موند. هاد المفاهيم غادي نكتشفوها طبعا داخل هاد الإطار، يعني داخل هاد الموديول. إذا تهتم بالمؤسسات وتهتم بالأنشطة ayant pour objet de faciliter ces opérations اللي الهدف ديالها طبعا تسهيل هذه العمليات، يعني تسهيل هاد لي زوبيراسيون. نتمنى ان شاء الله يكون هاد ليبيزود من الاعجاب ديالكم، ونسألكم إخواني الدعاء.